حيا بكم في ورود عبر الأثير. تقدم رجل عاطل عن العمل لعمل في وظيفة منظف حمامات في أحد الشركات للكمبيوتر الكبيرة، وأخذ موعد ليقابل مدير الشركة. وأثناء المقابلة قال المدير للرجل العاطل عن العمل: تم قبولك للوظيفة، لكن نحتاج بريدك الإلكتروني لنرسل لك عقد العمل والشروط. فرد الرجل العاطل عن العمل إنه لا يمتلك بريد إلكتروني في البيت، وإنه ما بش معه لا كمبيوتر ولا لابتوب. فقال لها المدير: ما بش معك جهاز كمبيوتر؟ يعني إنك غير موجود ولا تستطيع العمل عندنا. وانكر وجود الآدمي ذي حين ما بش مع بريد إلكتروني، وانكر إنه آدمي. خرج الرجل وهو غاثي بعد أن تغلقت عليها الدنيا، وفي طريقه اشترى بكل ما في جيبه 10 كيلو غرام من الفراولة وبدأ يبيعهن. وفي نهاية اليوم ربح الرجل ضعف ما كان في جيبه، بعد أن أدرك الرجل أن العملية مشي صعبة. فقام يوم ثاني اشترى 3 أضعاف الكمية، وبدأ دخل الرجل يزداد إلى أن استطاع شراء دراجة هوائية. وبعد فترة من العمل الجاد والمثابرة استطاع شراء شاحنة، بعد أن أصبح الرجل يمتلك شركة صغيرة لبيع الفراولة. وبعد 5 سنوات أصبح الرجل مالك أكبر مخزن للمواد الغذائية. العبر من القصة: لو كان مع الرجال العاطل عن العمل بريد إلكتروني إنه جلس ينظف الحمامات. أحيانا يمنع الله عنك أمرا تحسبه أنه صالح لك، ولكنه سبحانه يخبئ لك ما هو الأفضل. وأحيانا يبعد عنك ميزة أو شيء تحسبه أنه خير، وقد يكون فيما بعد هذا الشيء سببا في تعاستك وقهرك. فإن أغلق الله أمامك باب سيفتح لك 1000 باب وباب. ثقوا بالله ودروا أن الله ما بيفلت ولا بيضيع أحد. بصوتي كوكب محمد.